لما اتجوزته ابويا راح عامل فيا. نبدا قصتنا بالصلاه على الحبيب محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه. ابويا راجل مقرش، راجل معاه فلوس، عنده اراضي، عنده شركات، عنده فلوس في البنك. احنا 4 اولاد، بنتين وولد، معيشنا احلى عيشه. كل واحد عنده عربيه، كل واحد عنده فلوس اللي بيطلبها منه بياخدها، احلى لبس، احلى اكل، احلى خروج، احلى كل حاجه. اخواتي الاتنين الصبيان اتجوزوا، جهزهم احلى جهاز، وايه جوزهم جوازات ايه برضو حلوه ومقرشه. واختي نفس الحوار. فاضل انا يا صغيره عايز يجوزني. كل ما يجي لي حد اقول لا مش عايزاه، لا مش عايزاه، لا مش هو ده، لا مش هو ده. المهم ابويا يقول لي اجوزك ايه، دول كلهم ناس كويسه واغنياء ومعاهم قرش. قلت له مش بالقرش يابا، المهم ان انا ارتاح. كان في واحد بقى شغال عند ابويا معايا في الكليه، ابويا كان بيقول له ذاكر لها. بصراحه كان بيذاكرني، انسان محترم وعنده دين وبيعرف ربنا، ما بيدخلش السيجاره، بس هو على قده. حبيته وانشغلت بيه، كان من المتفوقين في الكليه، كل البنات كانت بتتمناه، وانا واحده من الناس. كان بيتكسف قوي هو بايه بيديني الدرس، بيتكسف هو بيكلمني، انسان محترم. حد يلاقي واحد زي ده من دول؟ المهم حبيته واتعلقت بيه، وحسيت ان هو كان بيحبني بس مش عايز يتكلم. هو شغال عند ابويا فمش عايز يتكلم. المهم انكشه من هنا لهنا، مش عايز يتكلم. لحد ما في قلت له بقول لك يا ابن الناس. قال لي ايه؟ قلت له انا رايداك، انت رايدني. تنح كده وسكت، ما عرفش يتكلم واتلجلج. قلت له ما تتلجلجش، رد عليا، رايدني؟ قال لي بصراحه اه. قلت له انت بتحبني؟ قال لي بصراحه اه. قلت له ما هو اه بتتكلمش ليه؟ قال لي ما ينفعش اتكلم. قلت له ليه؟ قال لي عشان انت غيري، انت فوق قوي وانا ما اقدرش اطولك. قلت له ليه ما تطولنيش؟ انت انسان كويس ومعاك شهاده ومتفوق، ومن ناس على قدهم، بس ناس كويسين وطيبين. قال لي ابوكي مش عايز كده، ابوكي عايز واحد معاه فلوس، وانا معيش فلوس. انا معايا شهادتي بس وبشتغل عنده. قلت له بس انا بحبك وعايزاك، وابويا ما رفضليش طلب. قال لي يعني انت شايفه كده؟ قلت له اه. قال لي هيحصل مشكله؟ قلت له لا مش هيحصل مشكله. كلم ابويا. اول ما كلم ابويا قامت الثوره. قال له انت بتستعبط؟ انت عايز تتجوز بنتي؟ ده انت شغاله عندي، تتجوز بنتي ازاي؟ قال له ايه المشكله؟ انا انسان كويس ومعايا شهاده ومستقبلي حلو. قال له ده انت شغاله عندي يا ابني، مستقبلك حلو ايه؟ ده دلوقتي لو مشيتك مش هتلاقي تاكل. قال له ليه كده؟ ده ربنا موجود. قال له بقول لك ايه، انا مش عايزك عندي ومالكش دعوه ببنتي، سمعت؟ قال له يعني ايه؟ قال له زي ما قلت لك كده، مالكش دعوه ببنتي. المهم خد بعضه ومشي، وانا حزنت له يابا كده ليه كده ليه؟ قال لي وقال لي ليه تستعبطي يعني ترفضي كل الناس اللي انا جبتهم لك وتقبلي ده؟ قلت له اه بحبه. قال لي مفيش حاجه اسمها بتحبيه، ولو اتجوزتيه هتشوفوا مني اللي محدش شافه. اسمعي كلامي. المهم كلمته واتصلت بيه. قال لي بقول لك ايه يا بنت الناس، ابوكي مش راضي، اسمعي كلام ابوكي. قلت له ابويا مش راضي بس انا عايزاك. قال لي يعني ايه عايزاني؟ قلت له يعني عايزاك، انا بحبك وانا مش هتجوز غيرك. قال لي ابوكي مش راضي. قلت له هجوزك غصب عن ابويا. قال لي ابوكي مش هيسكت. قلت له ان شاء الله ربنا موجود. وفعلا اتجوزنا وقعدت معاه في شقته، شقه صغيره كده على حندقه، حلوه وجميله والدنيا ماشيه. ابويا لما عرف قامت الدنيا وما قعدتش. انا بدي ما اعرفهاش، ما حدش يجيب لي اسمها تاني. المهم قال لي ما اعرفكيش وايه، وقال لي انا ايه مش عايز اعرفك، وانت مش بنتي، وانت موتي خلاص. المهم خلاص خدت عشت معاه. بصراحة طلع إنسان كويس بيتقي ربنا، بيشتغل على قد جهده. جبت منه الواد والبت. بس على حظي البنت كانت تعبانة، تعبانة جدا، وحتى الصحية مش حلوة، ومصاريف كتير علاجها. وهو ماشي على قد جوزي، وانا بصراحة ماشي على قده. هو بصراحة انسان كويس وطيب وابن حلال، وبيخاف عليا، ولا بيبص يمين ولا بيبص شمال، يبقى انا اخسره ليه؟ المهم عدت السنين، ابويا وحشني. اتصلت باختي قلت لها بقول لك ايه، انا عايزه اطمن على ابويا. قالت لي ابوكي مش هيرضى. قلت لها عشان خاطري نفسي اشوفه. اللي انا ما اعرفوش وعرفت بعد كده ان ابويا كتب كل حاجه لاخواتي الصبيان والبنت، وانا ما اعرفش. ساب له حاجه بسيطه هو على قده يعيش منها، وكويس ان هو عمل كده لان اخواتي الصبيان ما بقوش يسالوا فيه. المهم انا رحت خلاص الحمد لله، وايه وقلت لها شوف ابويا. رحت شفت ابويا. اول ما شافني انت جايه ليه؟ قلت له يابا انت وحشني. قال لي وحشتك ولا عايزه مني حاجه؟ قلت له لا مش عايزه منك حاجه، انا جايه اشوفك يابا والله. قال لي لا والله. طب على فكره انا كاتب كل حاجه لاخواتك.
تنحت له كده وقلت له بص يابا، اعمل اللي انت عايزه، مالك وانت حر فيه. قال لي يعني انت مش زعلانه؟ قلت له هزعل ليه؟ كفايه عليا ان انت ابويا وان انا بحبك وهطمن عليك. قال لي بقول لك ايه، يلا امشي انت واختك، كانت اختي معايا، مش هقول لك مش انا عندي نظام، مش عايزه اقعد مع حد. خرجت وعينيا الراجل بالدموع وعيطت. قالت لي بتعيطي ليه يا اختي؟ قلت لها بصي انا مش باصه الورث وباصه لحاجه، بس انا حالتي الماديه مش حلوه وبنتي تعبانه، ابويا ما يسالش فيا. على العموم يلا ربك هيرزق. قالت لي بصي يا اختي، هو حالف عليا ما تحبيش حد فينا يديكي حاجه، وما رضاش يديكي حاجه عشان احنا حالفين على مصحف قدامه. قلت لها يا حبيبتي ولا يهمك. المهم مشيت وقلت لجوزي. جوزي قال لي بقول لك ايه، انا مش مستنيه منه حاجه، سيبيها على ربنا، وهتود ابوكي برضو على فكره، عشان ما يقولش ان انت لما عرفتي كده ما رحتلوش تاني. قلت له لا ما بتقلقش، انا كل خميس انا هروح له. وفعلا كل خميس اروح له، اغسل له هدومه واطبخ له واعمل له حاجته، وجوزي بيديني فلوس اجيب الفاكهه اللي على قدي اديها له، اللي على قدي واللي ربنا ايه موسع برزقه بيها. اختي كانت بتيجي معايا اسبوع واسبوع لا، وانا كنت كل اسبوع اروح له. ابويا يقول لي انا عايز اعرف، هو انت مشيتي عرفتي ان انا كتبت كل حاجه لاخواتك؟ قلت له اه يابا ايه المشكله؟ قال لي بتيجي ليه؟ قلت له هو انا باجي لك عشان فلوس يابا؟ انا باجي لك عشان انت ابويا، وانا عندي قبل عندي ليك. ابويا بقى مستغرب، وولاده خدوا الصبيان ولا بقى يروحوا، ولا نسوانهم بقى يروحوا، ولا عيالهم بقى يسالوا في ابويا، مفيش غير اختي بس اللي بتروح. وساعات تروح اسبوع واسبوع لا، وانا دايرت وانا على طول مستمره، كل اسبوع لازم اروح لابويا اغسل له هدومه واشوفه اعمل له حاجته واعمل له لقمته واخد بعض وامشي، وكمان باخد له فاكهه على قدي كمان. فضلت كده كتير، فضلت كده كتير لحد ما في ايه اسبوع والتاني ما رحتش. ابويا كلم اختي قال لها بقول لك ايه، اختك ما بتجيش ليه؟ قالت له يابا ما اعرفش ما بتجيش. قال لها لا بقى اسبوعين ما جاتش، كلميني اختك وطمني عليها. كلمتني قلت لها بصي يا اختي معلش انا حقكوا عليا، بنتي في المستشفى وانا مش قادره اجي، ولا معيش حتى حق المواصلات ولا حق حاجه اخدها لابويا وانا جايه. اختي قاعده جنب ابويا وفاتحه التليفون السبيكر وهو سامع الحوار. معلش حقك عليا يا اختي، قولي له بص ما تقولوش الكلام اللي قلت لك دوت، قولي له ان هي تعبانه شويه وعيانه وهتبقى كويسه وتجيلك. قال لها بقول لك ايه، قال لها عرفيش، اقول لها كده ان انا عرفت من اختي إيه، اعرفي اسم المستشفى ايه. المهم عرفت وراحت ايه، وراحت قالت له. قال لها راح نزل السوق، جاب فاكهه، جاب هدوم لعيالي، جاب حاجات حلوه جدا، ولقيته داخل علينا المستشفى. فرحت بيه قوي. انت مين اللي قالك يابا؟ قال له اختك قالت لي. هو انت بعد بتعملي معايا انا هقصر معاكي؟ ده كفايه اللي بتعملي معايا. جوزك فين؟ جوزي على دخلته، سلم عليه، ازيك يا عمي، عامل ايه يا عمي، اخبارك ايه؟ قول لي يا، قول لي يا دي، قول لي يابا يا. انت ابني كنت تخلي مراتك تجيلي وبتشيلي وانت ما معاكوش، وانا ولادي ما بيسالوش فيا. قال له يا بص يا عمي، قال له قول لي يابا. بص يابا انت على راسي من فوق، ده كفايه ان انت جبت لي الجوهره دي. قال له ربنا يكرمك يا ابني، الله اللي عوضك. قال له مش عايز منك حاجه. قال له مش حاجه اسمها كده هتاخد مني. راح فاتح لجوزي ورشه وجاب لي شقه حلوه جدا، وهو جه عاش معانا. قلت له تعالى عيش معانا يابا. قال لي لا. قلت له هتعيش معانا. جوزي خده بصراحه وعاش معانا، بقيت شايله فوق دماغي. يقول له جوزي انت ابني اللي انا ما خلفتوش، حقك عليا يا ابني ان عملت معاك كده، حقك عليا يا ابني ان ما شفتكش من الاول بالطريقه دي. المهم ان اخوات الصبيان ما بقوش يسالوا. اتصلت بيهم قلت لهم تعالوا لابوكوا. قالوا هنيجي نعمل ايه؟ هنفضل ان شاء الله ونيجي. مش انت شلتيه خلاص، خليه معاكي، احنا نبقى نطمن عليه. احنا ما بقوش يسالوا في ابوهم ابدا. ما فيش غير انا واختي اللي بنسال فيه. والوقت جوزي بقى شايل ابويا، لو في مستشفى يروح هو، لو في قبض يروح له هو، لو في شغل يروح له هو. ابويا رقد وتعب مبقاش قادر يقوم، حتى التشطيب بقى جوزي شطفه. يقول له الله يكرمك يا ابني وبيدعي له دعا. ادي جوزي اللي ابويا كان رافضه، ادي جوزي اللي ابويا كان حاطه فوق دماغي وزاعق. محدش من عياله عملها، محدش من عياله جه شال ابويا ولا سال فيه. جوزي بقى كل حاجه لابويا، يجي من الشغل يقعد معاه، يتفرج معاه على التلفزيون، يضحك معاه، يخرجه. ما جاتش من عياله. قال له ما جاتش من عيالي، حقك عليا يا ابني، حقك عليا بجد. انا انا غلطان في حقك، غلطان في حقك. ادي ابويا اللي كان رافضه، سبحان الله بقى حبيبه
وابنه، وبقى لو اتاخر بره هيتجنن عليه ويتصل يطمن عليها. انا مستغربه سبحان الله. فعلا يا جماعه والله ما بالفقر. ما تفتكروش لما يكون واحد فقير جاي يتقدم لعيالكم انتوا ومعاكم فلوس ان ده طبعا فيكم. مش كل الناس زي بعضها. ممكن يطلع كويس زي جوزي. جوزي كويس، وجوز ابويا بيدعي له ده دلوقتي. بيقول له الهي ربنا يكرمك، الهي ربنا يديك. وبقى شايل ابويا دلوقتي في مقبره، وخد الصبيان ولا بيسالوا ولا كان لهم اب اصلا من اساسه. شفتوا بقى؟ شفتوا ده معناه ايه؟ شفتوا؟ دي قصتي بصراحه. ربنا يخليلك جوزك، هو نصيبك طلع خير. بس يا جماعه زي ما هي بتقول فعلا، يعني ايه مشكله فقير؟ المهم يبقى ابن ناس ويحافظ عليها ما بيبقاش بخيل عليها ومش طمعان فيها. اهو خدها، وخدها فقيره وفضل معاها كويس جدا واخواتها الصبيان مش شايلين ابوها دلوقتي، هو اللي شايل ابوها. يعني هو اللي حتى ابوه في دماغه وغطى اصلا مش شايلينه. مش كل حد فقير يبقى طمعان فينا. في ناس كويسه وبنت حلال والله يا جماعه. في ناس بتقي ربنا. خدوكوا فقراء يغنوكوا الله سبحانه وتعالى. هو مش كل فقير. في ناس فعلا ما تبقاش كويسه، ما تبقاش بتبقى طمعانه فيكوا. بس صدقوني يا جماعه، صدقوني بجد بجد، مش كل الناس زي بعضها. نسال عن الناس ونعرفها، نعرف دي كويس ولا مش كويس. ما نحكمش على الناس عشان معهاش فلوس. لا، ده رايي. واتمنى من ربنا القناه تشتغل دي. هي ناس دي قناه تانية بتاعت الحاجه سعديه، بس دي بتاعت باسم امي الله يرحمها. فاتمنى انها تشتغل، واتمنى الناس تشوفها، واتمنى كمان انها تنجح بيكم انتوا، والله بيكم انتوا. والسلام ورحمه الله وبركاته.